السلام عليكم. عليكم السلام. شنو اسمك؟ محمد علي الربيعي. محمد، شنو اسمك؟ يعني اسمك فقط. يا صف يا محمد؟ أنا اسمي مؤمن عدد. مؤمن. شلون محمد؟ اكفر كفره هسه، يقول ليش تكفر؟ نشوف الحلوة. السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك يا حلوة؟ زينة. شنو اسمك؟ نور. نور، يا صف؟ ثاني، راح أنجح، أروح للثالث. ان شاء الله يا رب. تصيرين شنو لا نجحتي كل الدروس؟ شو تصيرين؟ أصير صيدلانية. اوه، بالتوفيق. زين، اذا اجي اخذ منك دواء، اريد اخذ دواء واريد اخذه ببلاش، تنطيني اياه ببلاش لو لا؟ لا. ليش؟ هو بفلوس. ليش بفلوس؟ بفلوس. زين، اذا ما عنده فلوس، اذا واحد فقير ما عنده فلوس.